شارك البث. السلام عليكم. واش راه نقول لك ما يا خالي شلمبو. اخويا بث. ها كيف ولا والو؟ هذا هو بدا يطلع شلمبو. اطلع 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 اطلع. السلام عليكم ورحمة الله. اطلع عدو تسويه اطلع. الله العظيم اخوتي بارطاجيو هذا البث. كليت كاع الرمان. شاركوا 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 البث. الرمان تاع الغابة كاع كده. ديناصور صاحبي. فيت مشطوبي الجيش الوطني الشعبي مشاركين في حرب 92 2011. اليوم هنا رانا في اعتصام وطني مفتوح. او في اعتصام وطني مفتوح وماناش مروحين هنا. الناس الله العظيم. تفضل اخويا حليم. المشطوبين رحمة على والديكم، الناس راي كبار هنا، ارواح نداري صغير، نداري مازلتي تقدر تجري، ناس كبار هنا، ارواح اخويا وقف مع خاوتك، وقف مع خاوتك نهار زوز نديو حقنا وروح ترقد على روحك، ما تزيدش تنوض. يا اللي دفعتي الملف تاعك، ارواح وقف على الملف تاعك. بارك الله فيك. يكون يعيطوا لك يقولوا لك جيب الملف تكميلي تهبط تجري. وقف على حقك. راك حاب الملف تاعك وقال يجي عندك للدار. او ما يجيكش اخويا غير نوض، نوض في الزوره تاعك ونوض اصاحبي. نوض رجال مسكن هاي تعبانة وتتعب وانت مازالك راقد مازال ما فقتش. نوض اتصل بالمناضلين اللي تعرفهم وشوفوا كش ما ديروا على روحكم. نوض تحرك. اي partagez اي partagez. يا وحنا ماشي يهود، حنا ماناش يهود، يا وحنا اللي حررنا البلاد هذه. بارك الله فيك. الارهابي ماشي خير مني. الارهابي ماشي خير مني. خويا المشطوب كاتب بلي كاتبوا خوتنا ونجيبوا حقنا، ما فيها والو، ما فيها والو. هيا خاوتي هيا 50 شوية شوية كونوا رجال. يا 58 ولاية هنا، ارواح ارواح دعم خاوتك. كاين في كتيب. وانا نوجه هذه الكلمة للمسؤولين، حنا شطونا كنا صغار، عرضوا علينا صوالح في الخارج وما حبيناش نبيعوا البلاد، ما حبيناش، قعدنا في بلادنا، قعدنا ناكلوا في التراب تاع بلادنا. التحقوا. قعدنا ناكلوا في التراب تاع بلادنا ونحبوا بلادنا ورانا في بلادنا. هاتونا حقنا، هاتونا مين تجويد تجويد. هو كي نعتلهم. تفرج وين قاعد. هو ما عندوش رجليه. ها هو خاوتي خونا مريض سراج. حقك وهنا مشطوب من الجيش الوطني الشعبي. وهنا مع خاوتك. من ولاية تبسه. حقك مع خاوتك. هاو جا من الحدود، هاو جا خاوتي. خمم في ولادتك وفي كرامة ولادك وعايدك. هاو حقك، هاو الميدان، هاو الميدان، ما تهاب من حتى شيء. هاب ربي في ولادتك، هذا واش تهاب؟ اي حقك مناح تخاف. الراجل مريض. الخوف من ربي سبحانه، او مش ما لعب. يا ماناش نسرقوا. او نطلبوا في حقنا، وحقنا نديوه. وماناش سامحين فيه. وماش ساكتين عليه للاخر دقيقة. بارك الله فيك. قاعدين هنا. بارك الله فيك. وماشنا مروحين. خاوتنا لازم تلحقوا باي طريقه، ما الحق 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 الحق. بارك الله فيكم. هاي الناس وين قاعدة تصلي. ها يا خاوتي همك. والحمد لله يا ربي، الحمد لله حنا موصولين للعشريه 92 2011، الحمد لله يا ربي ما بعنا ما شرينا، الحمد لله قعدنا في بلادنا ولا خدمنا سنوات من كثرة الفقر. راك شو رانا نخلصوا من الفقر، ما حبيتش تعطونا عيش كريم، عيش كريم بنعيشوا به. خبزه حلو فيها. علاه ارهابي سويتوه وعطيتوا له الوضعية تاعو وعطيتوا له كل شيء، وحنا الوضعية اللي خدمنا بلادنا بالشيء اللي كان. انا ديرونا دخلونا غير في المصالحة الوطنية، دخلونا في المصالحة، خدمنا العشريه. انا دخلت 94. ما يدخلنيش ما يدخلش ما يدخلش. يا يعطيني حقي، ما تدخلنيش في المصالحة. ما تدخل ارهابي، انا ما تدخلني في المصالحة. مانيش ارهابي، يعطيني حقي. بارك الله فيك، بارك الله فيك. ما تدخلنا لا حتى في حاجة. التحقوا خاوتنا، التحقوا خاوتنا مشطوبين الجيش الوطني الشعبي. واحد دبز مع كوموندو على 3 ايام تخرجوه، واحد رجاس، واحد ما على باليش، واحد خرجوه. علاه؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. بارك الله فيك، بارك الله فيك، بارك الله فيك. لا تخرجوا علاه؟ الشوك تاع الارهاب من جهة وزيدونا انتم من جهة، علاه؟ حسبي الله ونعم الله. بارك الله فيك. يا خاوتي مشطوبين الجيش الوطني الشعبي، شاركوا البث على الاقل، شاركوا البث خاوتي، شاركوا البث، شاركوا البث والتحقوا لهنا درك تدي النقطة كيما تنطلق ان شاء الله. ها هنا سبحان الله العظيم الناس دفعت الملفات، واش من القلوب هذه اللي راهي باردة كيما هكا. ها والله اللحم من النهار الاول ضحية ومن بعد صدقه. ها هو ديما نلتحق نلتحق نلتحق. يا ملاحقين المشطوبين، ملاحقين، ها ملاحقين مشطوبين الجيش الوطني الشعبي، هاو مازالوا الجماعة جايين. ها هي كيوان الدور، هاي وين الدور، هاي يا الجميع، الجميع الجاهزية، الجميع الالتحاق. يا والله لا لا. الرجاء للالتحاق مستوى الجيش الوطني الشعبي. السلام عليكم ورحمة الله. كش ما كان درك تزيدوا تشوفوا.